8 الصبح أسوأ وقت للشرايين. كل مرض بيجي الساعة كام؟ أما أقول لك إن جلطة القلب 80% الساعة 8 الصبح. يا الله، تبتدي تسأل 80% مثلا من جلطات القلب بتحصل الساعة 8 الصبح بس. والمخ 80% الساعة 8 الصبح. فراجل ألماني بيشرح، ألماني لا علاقة له بينا، لا بالشيخ خالد ولا بالشيخ خالص. فبيقول تفسير هذا فعلا دي حقيقة ان الساعة 8 الصبح أسوأ وقت للشرايين، أسوأ وقت. فقال لي حضرتك لما بتنام بالليل الدورة الدموية بتبطأ طبعا، يجلط الدم. كيف تحافظ عليه؟ انك تضيق الشرايين، الدم يفضل ماشي بدل ما يمشي في حتة واسعة ضيق يمشي بأقوى. ففي مادة بتطلع أول ما أحط راسي على المخدة المادة تطلع تضيق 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 في شرايين. 8 الصبح أسوأ وقت للضيق تحصل الجلطة. حلو؟ الألماني قال ما عدا اللي يقوم وينام، ما عدا اللي يقوم وينام تاني. الله أكبر. يكسر المادة دي يبقى 8 الصبح فيري سيف، مفيش أي مشكلة عنده. والله يا شيخ خالد أنا كنت في المؤتمر ده بكيت وطلعت سجدت. الصلاة خير من النوم. اللهم صل على رسول الله.